واعتقد ان الشاعر عصام رزق. قصيدتي لحظة وداع. ودعتني واحتجت مرورها عن مرة تانية. أحسست أني سابح في بحار مظلمة والدنيا حولي معتمة، فأمعنت نظري كي أرى شيئا أو أسمع شيئا، فلم أرى غير وحشة وسكون وبقايا من عيون ودعتني بدموع مظلمة، وبقايا من قلوب أمضت ليالي بالأماني حالمة، نثرتها الريح شتتتها في القضاء، وأنا أقف في زهور ورجاء عز النداء بأن تعود تتجمع من جديد جهل قلبي والوريد، وترد من البعيد وجودة حبي في ليالي الباسمة. دون جدوى لملمت جرحي ومشيت، وتألمت كثيرا فبكيت، وتحصرت على الماضي القريب ما جنيت منه غير لوعة ولهيب، وجراح قلب لا تطيب كانت شمس لا تغيب. أتساءل من فرق بين قلبي والحبيب، وتذكرت ما بيننا ما كان بيننا من حب فبكيت. لماذا ودعت قلبي؟ ولما هجرت حبي؟ وكيف صار دربك عكس دربي؟ أبهد تفكيري وقلبي. أتساءل نجمك أغرب عن سمائي، فاجأني ولم يسمع ندائي، ووداعك مزقت أحشائي وطواني كطي الريح للأشلاء. إنني أرنو إليك، أما تشتاقين لقائي؟ وتذكرت ما بيننا ما كان بيننا